Hi، بحس صلني اشهر ما عملتش get ready with me. اليوم جاي عبالي البس هاي البدلة مع ملان اكسسوارات، جبتها من 24/7، وجاي عبالي اخلي القميص مفتوح والبس تحته هذا، بيجي لونه هذا الاخضر وفي عليه هاي ال details كلها. قبل ما البس القميص رح استعمل هذا الكريم من Miss Dior، ريحته بتهبل كثير فخمة زي ريحه الاغنياء. رح ارش من هذا الزيت من L'Occitane على منطقة الرقبة عشان يعطي glow هيك، بس عشان يبين ال outfit more put together رح نحط له ملان اكسسوارات، وهذول كلهم من Sapporo وعندي كود. اغلى اسواره 28 شيكل. في عندي هذا العقد ولا مرة لبسته، مش بس في كمان هذا العقد حسب رايي yes بينهم عقد حرف اسمي. عندي هذا بنحط على الخصر كمان من Sapporo، وجاي عبالي اجرب، ليه لا؟ Okay، فيش حفاية بتلايم البسها، فبلكي اجى الوقت البس ال Hermès لاول مرة لانه حاسة كله بيروح مع ال vibe. انا حاسة بنفع. اسمعوا جزدان، جاي عبالي البس هذا الجزدان اللي تقريبا بلبسوش، وكمان حاسة انه بيطلع حلو. شوي افتل افرجيكم ال look النهائي. Okay، I like it. كان عندي vision في راسي وزبطت. لازم اصير ارجع اعملكم هيك فيديوهات بعد، لانه بس هيك بتشجع اني اصير البس outfits حلوة. Love you. Bye.